ساق العطش ساق العطش عما هو عبو قطيع اليد عما هو عبو كفيل زينب عما هو عبو حامد ضعينا عما هو عبو يا أبا الفضل اكتوى قلب اليتامى بالطفو ضاقت الدنيا علينا ماذا أحاطت القلوب صاف العطاشة عمه عبا قاطيع اليدين عمه عبا كفيل زينب عمه عبا حامد ضعينا عمه عبا يا أبا الفضل اكتوى قبل يتامى بالطفل ضاقت الدنيا عليه ماذا أحاطت في الضوء في الأولى